وفيل. حكاية حرف. حرف الفاء. كان الفأر حزينا فحكى له الفهد طرفة، ولكن لم يضحك الفأر، وحكت له الزرافة طرفة، ولكن لم يضحك الفأر. أما الفيل فلم يقل طرفة، ولكنه قال فكرة أسعدت الفأر. ركب الفأر فوق الفيل، فرح الفأر وفرح الفيل، ولكن فجأة وقع الفيل وحزن الفأر. أخى الفأر يفكر، كيف أسعد صديقي الفيل؟ وجد الفأر فكرة تسعد الفيل، أمسك الفأر شريط الفيل، وعلى زلاجة ركب الفيل. أخذ الفأر يجر الفيل، وفي الختام فرح الفأر وفرح الفيل. النهاية.